حتى النخب في الجزائر مفكرين، مش كان الشعب، انه المغرب يخوف. المغرب ما خلاناش نتعداو على المحيط الاطلسي باش نبيعوا الغازنا. المغرب عنده معناتها امبرياليسم، معناتها عنده هيمنه ويحب يتوسع لانه مملكه سلطان مراكش. دورة 28 الاتحاد الافريقي بعد 33 سنة من الغياب، المغرب الاقصى يعود الى الاتحاد. محمد، هو لأن القمة اللي صارت هذه صار فيها حدث اللي هو انتخاب رئيس جديد لمفوضية الاتحاد الافريقي. التمثيل التونسي كان في مستوى وزير الخارجية، وبعد ما تحب معناها نرجع صحيح نحكيوا على المغرب، وبارك الله فيك لأنك اخترت الموضوع هذا، لأنه احنا في إعلامنا مغرقين في المحلية وكأنه احنا سرة العالم، فما حد شيء يصير من حولنا. المغرب رجع مش صدفة. رجوع المغرب للاتحاد الافريقي هو تتويج للسياسة انتهجها الملك محمد السادس منذ سنة 2000، وهذه رؤية استراتيجية على محاور، ما نمشيش نطول. فما الجانب السياسي والدبلوماسية السياسية. المغرب عندها 24 سفارة في دول الإفريقية جنوب الصحراء. ثم الجانب الثاني اللي هو الدبلوماسية الدينية أو الروحية. ما ننساوش أنه ملك المغرب هو أمير المؤمنين. اثنين، فما حركة التصوف الموجودة في المغرب، وتاريخيا الجغرافيا أعطتها الامتداد هذا الروحي للمغرب في الدول الإفريقية، لأنه كان جزء كبير من الفتوحات الإسلامية ينطلق من المغرب، ونفهموا علاش معناها ملك المغرب يقابل يعني قيادات روحية دينية في دول الإفريقية. نضيف أكثر من هيك، ثم معهد محمد السادس لتكوين المرشدين والمرشدات بجامعة القرويين بالرباط. الطلبة اللي يقراوا في المعهد هذا من مالي، من تونس، من غينيا، من الكوت ديفوار، ومن فرنسا. المغرب عمل الاتفاقية سنة 2013 مع دولة مالي لتكوين 500 إمام في المغرب، والملك محمد السادس تقابل مع قادة الطريقة التيجانية والطريقة القادرية، وهم زوج طرق صوفية موجودين في المغرب وموجودين في مالي. الجانب الرابع هو الدبلوماسية الثقافية. في المغرب ثم مهرجان اسمه مهرجان خريب قال السينما الإفريقية. هذا مهرجان يرجع العام 77، وتونس